20 ثانية. السلام عليكم السي الفقيه. واش لابس peignoir؟ ايوا ال peignoir راه البرد. واش داك الضو واش فين جالس؟ في قهوة ولا فين جالس؟ شعل الضو. واش على الضو اخويا؟ واش حنا جالسين هنا في انا السي الفقيه. منور تبارك الله. هاني معاك السي الفقيه، هاني معاك. فين ساكن فين؟ الضو بلجيكا. اي بين هولندا فين في بلاصة بالضبط؟ حدا ماستريكت. ماستريخت، واخا. وشحال في عمرك؟ 39. 39 عام. عجبك هذا السيد؟ مرحبا. الصراحة ما هضر عرفتش عليه معاها شي حاجة. قول لها السلام عليكم، هي تهضر معاك وسولها تسولك ولا تفاهمتوا ما نزيدوكم على الخير. تفضل، انا هنا وسطكم، الا غلط شي واحد نقرقب ليه راسو. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، وانت لاباس عليك؟ بخير. الحمد لله. بلاصة في بروكسيل. 34 ثانية. ما نقدرش نقول لك اكثر. معليش. اش من لغة فاش كتهضروا؟ كتهضروا ب français؟ اه. معليش. ماما. ال flamand هولنديا، لا ما عنديش. انت في بروكسل نيت؟ اش قلتي؟ انت في بروكسل؟ لا لا لا، انا كنهضر بالهولندية، ولكن حتى انا عندي ال français، ما عنديش مشكل. اه. انتم عندكم الفلامانيه في هولندا، flamand. انتم عندكم اللغة ديالكم بحال دوك الجوي ديال اونفيرس، انتوربن. تي. المملكة على مجموع ترابها بما في ذلك منطقة نقص نقص اخويا داك الشيء، شو نقص هذيك المراة اللي حداك باش تشوف المراة اللي غتتزوج بها. هي الاولى. باش تركز شوية، هضر، سولها، سولي، ما تسولوش في التفاصيل فين ساكنة، واش من درب، واش من زنقه، واش من نمره، سول في المفيد. لا. فهمتي؟ واش اختي كنتي تزوجتي وطلقتي، ياك؟ اه، كنت مزوجة وعندي ولد. اه مرحبا، شحال عنده في العمر؟ عنده 5 سنين. انت مزوجه مطلقه؟ اه. هكاك، وخصني نكتبها بلاتي. ما سولتينيش. هذه فلتات لي هذه. هذه درتي لها faute، شتي انا. ومطلقة، زيد. انا كنت حتى انا مجوج ومطلق، ما عنديش الاولاد. ما عندكش الولاد، ما عندكش مشكل تزوج بشي وحده كانت مزوجه مطلقه؟ ما عنديش مشكل، انا chef cuisine، chef الكوزينة. انا prof ديال l'anglais. وانا ساكن في بلاصة ما نقدرش نمشي شي بلاد اخرى، ما نقدرش نمشي لشي بلاصة اخرى حيت انا خدام مع الدوله. وراه هذه باينة هذه بلا ما تقولها. علاش شكون اللي كيتبع الاخر، الراجل ولا المراة؟ انا غير شوف، انا عطيت ليها سميتو باش ما لا ما يكونش انت عندك شي اعتراض اختي؟ الصراحة انا مستقره هنايا، كلشي صعيب عليا الحال. هاكاك، ايوا انا ما عرفتش هاد الزواج انا ديال اليوم كي داير، المراة شاده في جي عاضه في جي ما بغاش تنوض. راه حنا نعرفوا المراة تبع الراجل فين ما مشى. انا ما عنديش مشكل كل ما يستحسن شي واحد يقدر يتنقل ولا كاين اصلا déjà في بروكسل. يتنقل، شي نقولوا له هذيك Uber، كيفاش يتنقل؟ واش هذا راه زواج اختي؟ واش انت الا كنتي باغا تزوجي راه راجل هذا جابوا لك الله، الا بغيتي تزوجي به راه هو، انت اللي خصك تتبعيه ماشي هو غيتبعك، راه هو اللي راجل. انا ما عنديش مشكل، وانا كنا ما خدامش مع الدولة وغادي نمشي شي بلاصة اخرى، ولكن انا خدام مستقل، ما نقدرش نمشي شي بلاصة اخرى من غير حيت كتمشي داكشي اللي كنت كتاخذ ما غاديش تلقاه في شي بلاصة اخرى، ما تقدرش. انا déjà دافعه في appartement هنايا، صعيب عليا ديال الحال. ال social. كيفاش؟ ديال ال social. اه. ما ال social ما حناش، ما انا راه عندي داري، اش بغيت انا social؟ ودابا انت خليتي السيد لاباس عليه، عنده كل شيء، ما خصو تا خير، زويون متيتز تبارك الله، ما خصو تا خير، شو تبارك الله النور كيضرب منه. تبارك وتنتي الله. تنتي مولات الخير، تنتي بحقك وبزينك، مالك اش غديري بهاد ال social؟ لا social ماشي شي حاجه، انا social كنت ساكن فيها ولكن ما نقدرش حيت عندي شي حوايج في المغرب ما نقدرش حد يحيدو ليك. داكشي علاش ما بغيتش انا social، صافي حبست من ال social وانا خديت داري. شنو قلتي كدير chef cuisinier؟ في cuisine. اش كطيب؟ اش من اختصاص، اش كدير؟ دخل في التيك توك ديالي غادي تشوف كلشي، اي حاجة في الماكلة كاينه في لا التيك توك. قول لي انا، واش انا ما قول لي شنو كدير. اي حاجة في الماكله ديال النصارى ماشي ديال، ولكني انا كندير حتى الماكلة ديال اي حاجه، ما عنديش مشكل. وانت الاصل ديالك منين؟ سوسي شلح. ما شاء الله. فين شنو بلاصة في الشلوح؟ اكادير. السنت شلحيت. وتسوقت شلحيت على شو. اشناهي تيفيزا؟ المسكه. اي. اغروم أما. اغروم. اكشم اسيدي كشم. شكم، مرحبا سيدي شكم. اكي ربي. ايوا راه حتى هي كتهضر بشلحه. كتهضري بشلحه؟ لا ماشي بزاف. انت كتهضري بشلحه شوية. قلت لك اغروم، اغروم وامان. دابا شوف اختي، دابا باش نعطيك واحد النصيحة، الله تعالى سخر لك الله هاد السيد هذا تبارك الله فيه كل خير، بدارو بطوموبيلتو. اش من طوموبيل عندك؟ مرسيدس AMG. انا نوريها لك باش ما دخلنا عليك بالله. حتى هاد الزمر تا هي هادي تا هي ما عرفتش بها. استاذ هاد l'anglais طفرتيه، استاذ هاد l'anglais طفرتيه ب l'anglais ديالك. الله يهديك. اختي وشوية انسان يخدم عقله شوية. السيد جاك ما خصو حتى خير، بخير وعلى خير، عايش مزيان، انت بلا باغي الحلال، راه هذا هو الحلال. بصح انا ما قلت والو دابا. ايوا انت ما باغ يا قرطاسه في الدار. والله لا يمشي في كاينه في الكراج ولا في كاينه؟ لا كاينه في برا في ال parking. دابا الظلام ما تبانش لينا. نعم بس لا ما غاديش تبين حيت كاين كيف برا، راه عندنا كيف. كاينه واش بيضين ولا الكحلين؟ لا الكحله عندي. الكحله، واش الكحلين ولا البيضين؟ لا الكحله اللي عندي. الكحله. دابا اش بان لك اختي؟ السيد راه الحمد لله بدارو برزقو بخدمته، ما خصو حتى شي خير، بغى غا يتستر وبغى غا الحلال. دابا انت العيب فيك اختي، انا نقولها لك، ما عاد ما عجبكش، ما عاد ما كيدير شي عجبكش. sport. شنو كتقرصي فيا تما؟ هو ما عاد ما عجبكش، الا ما عجبكش حاجة اخرى، ولكن هذا الراجل راه بان ليا معقول. حتى انا صراحة بان ليا معقول وراه حتى انت ماشي شي حاجة العيب. ايوا وتا انت بنتي لي معقولة، ولكن منين بديتي كتقولي ليه انا خصني نبقى جالسة في الدار، خصني ال social، خصني الروينه الكحله، خصني ال CPAS، خصني ال C 4، خصني ما عرفتش داك التخربيق ديال ال chômage. تبقاي تابعه لي ال chômage تحماقي. لا الا كانت هي ولفات شي حاجة، انا بعدا هي الاولى مرتي ما بغيتش تخدم. نعم ما بغيتش مرتي تخدم حيت ما خاصها واك وكل شيء، الطوموبيل اللي خاصها غادي تركب فيها اي حاجة خاصها. شنو نبقى ندير؟ شنو نبقى ندير؟ نشاط انت غير غتقابلي راجلك وغتقابلي وليداتك وتقابلي دارك. حتى نديروهم بعد هذيك الساعة ونشوفوا. انا عندي ولدي. اي يعني ملي غديري وليداتك ودارك وراجلك، اشنو بغيتي تبقاي ديري الدوري؟ ولا بغيتي تبقاي تفرفري في الدنيا؟ تكون عندك روتين، كتحرك، ماشي جالسة في الدار غامله كتغسلي في الماعن. لا لا نطيب كلشي، ولكن ماشي تجلسي في الدار الوقت كامل. انا active. الا عندك شي ديبلوم اخر ما عندي حتى شي مشكل، الا عندك شي ديبلوم شديتي شي خدمة غادي بها ما عندي حتى شي مشكل، انا ما عندي حتى شي مشكل. ولكن الا ما عندكش باش تمشي دير ال ménage وداك الشيء انا ما نقبلش. عندي الدبلوم ديالي وكنقري، ما عندي حتى شي مشكل. دابا خويا دابا نشرح لك. دابا مثلا هي كدير استاذه، والمهنه ديال الاستاذة كنعرفوا استاذه يعني مهنة يعني محترمه، ماشي شي مهنة اللي خايبة. حنا راه قراونا اساتذة عيالات، ناس عيالات مزوجات بوليداتهم بعد، يعني ما كاينش مشكل. واش نتايا ما تسمعش ليها في هذه القضية؟ ما عندي حتى شي مشكل. هي الثقة هي كل شيء. الا ما كانش الثقة في الزواج راه ما كاين والو. الا ما كانش الثقة والاحترام، هاد جوج الا ما كاينينش في الزواج غير الله يعاون لا عاون. اشنو بان لك اختي؟ متفقه معاه. لا واش بان لك؟ الثقة في بعضياتكم، فهمتي؟ دابا انت قابله انك تمشي تكوني، هو دابا انت راه خص المراة اللي خصها تمشي عند الراجل. دابا انت قابله انك تمشي يعني تزوجي وتزوجي بهاد ولد الناس وديري حياتك تما في كاين هو، وغادي طبعا غديري تقلبي على الخدمة ديالك في ال domaine ديالك وتمشي وتعيشوا حياة مزيانه. واش انت قابله ولا ما قابلاش؟ غنفكر، نقدر زعما نشوف، ما عرفتش زعما ما نقولكش 100%. نفضل زعما كون كان شي واحد هنايا حدايا حسن، ولا هو capable انه زعما يجي حدانا. sinon الا لقيت خدمة تما راه مزيان، ما عنديش مشكل، غنقلب على خدمة تما الا اتفقنا وكلشي ولقيت خدمة تما. لا. راه دابا مزيان. اختي سمعيني، انا دابا البرنامج ماشي كنقول لك كنبزز عليك واحد الانسان او مثلا كنقول لك غادي تزوجوا. حنا الارزاق عند الله، واش فهمتي؟ لكن حنا في هذا ال live كنديروا غير الاسباب، حنا كنديروا غير الاسباب. والكمال على الله، والرزق ديالك سواء مع هذا الانسان سواء مع الانسان اخر رزقك عند الله. ولكن اللي بغيت نوصل لك هو حنا بغيناك تقولي لنا واش نوعا ما واش راكي يعني مرتاحة لهذا السيد ولا لا. داكشي اللي قلت لك ممكن زعما الا اتفقنا après وكانوا زعما الظروف مزيانين، possible، ما عنديش مشكل. واش انت مستعدة دابا تهضري معاه وتعرفوا على بعضياتكم، اه ولا لا؟ oui. درتي ليه abonner؟ اها، نديرها ليه دابا. درتي ليه انت abonner؟ مازال ما درتهاش. OK، درتها ليه. دخل هذا السي. درتوا لي انتم abonner؟ انت راه الاول والثاني. شوف، نطلبوا الله تعالى يجمع بيناتكم في الخير، ونطلبوا الله تعالى يسر اموركم، ولكن غنديروا ال sondage، التصويت دابا كيكون غيقول لا. اي couple داير. كيطلع كنديروا التصويت دابا، حيت الجمهور عنده واحد الاحساس خطير جدا، وانا الجمهور كنبغيه يشارك معنا في اي حاجه، ولهذا غادي نديروا واحد التصويت: شكون اللي مع هذا الزواج يكون وشكون اللي ضد. اللي مع هذا الزواج يكون مع هاد الناس يصوت في الابتسامه، واللي ضد يصوت في البكاء. الله يسر يا ربي، بسم الله. علاش؟ اغلبية ديالهم جات شكون اللي في بغاهم يتزوجوا يصوتوا في الابتسامه، واللي بغاهم ما يتزوجوش يصوتوا في البكاء. هادشي اللي كاين. يا ربي، حياك الله وبياك، الله يحفظك. شوف، اغلبية الناس ما بغاوكمش ياك، ولكن ماشي فرق بزاف، يعني 6200 7000، يعني فرق ديال 1000. المهم ماشي فرق كبير. على اي حال، انت يا اختي واش مرتاحة لهذا السيد؟ ان شاء الله. الله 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 الله، طيارة كنتي غتعلميني يا اختي كوثر نتلقى ولا نديروا شي حاجة ولا وانت قابل بها؟ انا ما عنديش مشكل فقيه، اللي قلتي انا نديرو، ما عندي حتى شي مشكل، الحمد لله. عرفتي السؤال؟ السؤال. راك ساده الميكرو ديالك، راك ساده الميكرو. قول لي يا خويا علي. مرحبا. انت ما عندكش مشكل في كتسمعني؟ كنسمع. انا مزوق فيكم العار، بغيت كل شيء ضيف لي هاد اختي كوثر، ضيف، شوف ضيف لي كوثر، هاد كوثر هي، شوف انت ضيفي كوثر اختي سكينة، هاد كوثر هادي، هاد كوثر محتواها رائع جدا، هي سودانيه الاصل، والسودانيين عرفتيهم ناس طيبين، وكدير واحد المحتوى واعر، ونبغي هاد 45000 كلهم يدخلوا يديروا لها متابعه، يحيدوها لي انا ويديروها لها هي، لان انسانه تستاهل، والله تستاهل. انا تفرجت فيها البارح مع اسرتي، محتواها نقي ونظيف وتستحق كل التقدير صراحة وكل التشجيع. ما شاء الله تبارك الله. على اي حال نتمنوا لكم كل الخير، ونطلبوا الله تعالى يسر بيناتكم ويجمع بيناتكم في الخير. نتوما دابا غتواصلوا وغتشوف، انت صلي صلاة الاستخارة، صلي صلاة الاستخارة، شوف الله واش غيقول لك، وتا انت صلي صلاة الاستخارة وشوف الله تعالى اش بين لك، الا انت ارتحيتي ليها ولا هي ارتاحت لك توكلوا على الله وبشرونا، قولوا لنا شنو هو كاين. الا انتم ما ارتحيتوش قولوا لنا شنو هو كاين. هي السي الفقيه، انا ما عندي حتى شي مشكل، هي عار عندها واحد المشكل بالنسبة هي ما غاديش، ما بغاش تحول، هذا هو المشكل ديالها هي. لا، قالت لك تحول، ياك اختي؟ قلتي تحول الا تفاهمتوا. قلت لك الا تفاهمنا نقدر نشوف. اه، قالت لك ماشي مشكل. ما عندي حتى شي مشكل الا كان سميتو، ان شاء الله انا ما عندي حتى شي مشكل الا بغات تحول، حتى الا بغات الخدمة انا ما عندي حتى شي مشكل، انا نلقى ليها البلاصة اللي بغات، يقدر نعاونها حتى تعرف اللغة وتعرف كل شيء، ما عندي حتى شي مشكل. انت الماطر، ها انت الماطر، ها انت الطيارات، ها الفراريات، والله العالي العظيم الى هاد الناس هادو. شوف، سمعني اخويا، غنقول لك واحد جوج كلمات. الى هاد السيدة بانت لك باغا المعقول، توكل على الله. الى بانت لك باغا ما باغاش المعقول، عاود قولها لي انت يا اختي، راه نفس الشيء. الا هو انا ما ناويش المعقول شي حاجة قوليها لي، المهم اي حاجة صوريها وقوليها لي. انا ما غاديش تلقى معايا المشكلة السي الفقيه. لا، دابا انت هي مثلا استاذه l'anglais، تقدر تلقى لها خدمة في الاستاذة l'anglais في هذا. السي الفقيه، اي حاجة كتقلب عليه في هاد الدنيا غادي تلقاها. ياك؟ اي حاجة انت ما كتقلب عليه في هاد تقدرش الدنيا تحول هنايا؟ غادي ما تلقاها. تبغيش تحول. لا، انا المشكل يكون خدام في الشركة وغادي نجي تسوي، ما عندي حتى شي مشكل الا خدام شي شركة ولا شي حاجه. انا خدام مع الدولة ما نقدرش، وداك الشيء اللي كنخلص، يعني فهمني مزيان، داك الشيء اللي غادي نخلص انا يعني فهمتي، بلا ما نعاودوا هذا المشكل في تيك توك الله يعني يحفظك، ماشي بلا ما بحال الشركه، ماشي بحال الدوله، الدولة يعني دابا اجي نقول لك اخويا، دابا اجي نقول لك، دابا انت من الاخر، اجيني من الاخر، واش لاباس عليك؟ الحمد لله والشكر لله. ال compte كي داير؟ L، XL، M؟ اللهم لك الحمد والشكر لله، انا ما اش من taille ال compte ديال البنك؟ ولا اني شوف، والسي الفقيه، والسي الفقيه. نعم اخويا. عرفتي السواسه شويه. لا ولكن انت ما بيناش عليك. الله يرحم انا والديك. داكشي اللي ما لا. كنحملوش. شوف. لا، قلتي واحد هو الكلمة. فهمني تيك. قلتي واحد، لا، صحح اخويا، صحح. قلتي واحد الكلمه، راه القضية راه عامرة هنا شويه. قلت واحد الكلمه، راه السواسه الناس واخدين عليهم واحد النظرة انه كيقول لك السوسي ما كاين. اقسم بالله العالي العظيم يرشد فيهم واحد الكرم الناس ديال سوس. سي عندك صح. اش فهمتي؟ شفت فيهم واحد الكرم اللي لا يتصور على البال. صح، هادشي معقول والله الا. بالله العالي العظيم، راه ماشي نفاقا ولا مجامله، شفت فيهم واحد الكرم اللي عجيب جدا. ناس فيهم الكرم وناس فيهم الاخلاق وناس فيهم الدين، ناس فيهم الاسلام، يعني ناس مخلقين، فهمتي؟ اقسم بالله العالي العظيم غتكملوها ليا الا سمعتكم تزوجتوا ديال بصح. لا، هي بغات باقي تفكر، هي بغات، انا ما عنديش مشكل، انا دابا غادي نجي عندها نديرها marche، نمشي عندها دابا. لا، السي. لا، ما كاينش داكشي، ما كاينش. لا، ضروري. بغينا الا ما كنتش انا المعقول، نوصل ما بغينا كاين نتزوجوا، ما والو. بغيناش هادشي. راه شوف. حنا كبرنا. نعم لاله. قلت لك ما كاينش داكشي، المعقول هو اللي بغينا، اما قوتها تهضر ما كان. وراه شوف، هذا السيد هذا والله العظيم الا انا اقسم بالله العظيم الا راه باين وين المعقول، وراه انسان كيبغي بغى يبسط وباغي يضحك. عرفت اشنو؟ اقسم بالله، عرفت شنو هو؟ وانا نقولها لك زعما انا ارتحيت لك، ماشي زعما باين لا، راجل لا، معقول. قلت لك، باين شوف. مرة مزيان. ماشي من غير انك من غير معقول، باين انسان، يعني انسان ولد الزمان، ماشي شي انسان زعما برهوش باغي يلاه يبدا يضحك. انسان بعقلك، باغي ناضج، باغي تزوج، باغي دير دارك وباغي دير وليدات، ما كاينش مشكل. باش فهمت؟ دابا خاص دابا غير الاخت سكينه، سكينة ياك؟ Oui. خاص دابا غير الاخت سكينة دابا تتواصل معاك وتشوفوا ان شاء الله باذن الله، انت تتواصل معها وتتفقوا على شي امور نتوما بيناتكم، يعني طبعا في داكشي في الحلال طبعا وفي الضوابط ديالو ونطلب.